السلام عليكم خاوتي. هذا l'emballage normalement، هذه دقلة نور، واش مكتوب؟ دقلة نور، ويدير لك l'emballage ويغلفو ويدير له ما على باليش كيفاش، ويقول لك تاع عام السنه، ما على باليش تاع عام السنه والله عندها 5 سنين. L'essentiel الواحد كي يروح يشري، شرينا على اساس ممكن الواحد عنده مريض، ممكن يحوس على الدقله وتقول له اعطيني احسن حاجة عندكم، احسن حاجه، ما يهمش يا سيدي غاليه، ماشي مشكله. تقول له اعطيني احسن حاجة غاليه، يعني ممكن الواحد راح يديها لمريض، ما على بالناش وكذا كل شيء. Mais الخدع تجار، حسبنا الله ونعم الوكيل. شوف واش يدير واخاوتي، شوف يحط لك ما على باليش. ها هماك، هذا l'emballage جديد، شريناها غير يامس. ها يحط لك كعبات وتشوف هاك، تحل l'emballage تاعو وتشوف ويسكروا مليح. زيد ها هي كي يحط لك كعبات الفوق، من بعد تروح تلقاها كارثة. هذه على اساسك شريت احسن حاجة، منتوج تاع طولقه تاع عام السنه. شوف الكعبة كيفاش تلقاها كل، ها هي ها هي ها هي كيفاش، ها هي خلط الكعبة ما نعرف جديدة قديمه، يقول لك تاع عام السنه، mais علاه الخدع؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. ما تخدعوش الناس يا خاوتي، يقولوا الحلال، الناس بالحلال وما منعتش. حسبنا الله ونعم الوكيل. علاش تخدعوا في بعض؟ علاه الاوروبي تديو له هذه اللي تخرجوها، يعني اوروبا ما كاينش منها، من المستحيلات السبع. تخدعوا في الشعب الجزائري باك، تخدعوا غير في الزوالي. شوفوا وتروح البسكر على جالها باش تجيبها عندك مريض ولا حاجه. كل واحد وكيفاش يشري. ها هي كيحط لك هكا الفوق في l'emballage ولتحت تلقاها كعبات كارثة. هذه تتحوس على حاجة مليحة وتسلك. هذا هما التجار يخدموا بالخدع. علاه الخدع؟ علاه الخدع؟ ناس بسكره ربي يسمح لهم، ناس بسكره زعما اهل الجود والكرم، بصح انتم التجار حسبنا الله ونعم الوكيل. التاجر علاش تخدع؟ علاش؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. تديو في الحرام، تاكلوا في الحرام، عليها ربي يسلط عليكم كل شيء، يسلط عليكم المروضات، يسلط عليكم كل شيء، والله ما تربحوا. يحط لك كعبه حاجة الفوق كيما هكا ودقلة نور منتوج ويحلف لك ويقسم ربي تحلفوا. يا حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل.